الله يقوي جيش الحر، الله يقوي جيش الحر ويثبتهم يا رب، يثبتهم على هالطاغية. هالقبور هاي، هاي شو ذنبها هالقبور هاي؟ هالأموات اللي لها 60 سنة في قبورها هون، لها 60 سنة هون، 60 سنة لها قبور هون مدفونة، وفي 70 سنة لها مدفونة. هاي هاي تربة دوما القديمة. هيك عم تيجي تضرب، هيك قالت لك روسيا، هيك قال لك احمد نجاتي، هذا المنجوس النجوسي هذا قال لك احمد نجاتي هيك اضرب اضرب، طالع الاموات، العظم الاموات طالع، هيك قال لك، هيك قال لك. ولا حسن نصر الله هذا الندل ابو نص لسان، يا ابو نص لسان والله لكسر راسك بهالعكازي والله بعون الله. انا عمري 65 سنة والله بعون الله غير اطلع مع هالثوار باذن الله، باذن الله لا اطلع بهالثوار. هلا ان شاء الله هلا نروح اشتري باروده، بيع بقرة واشتري باروده فيها دغري. هلا حق البقرة حق 100,000، روح اشتري باروده وهلا على السريع واطلع مع الجيش الحر، اطلع مع الجيش الحر يلي الله يبيض اصله، الله يبيض اصله ويثبته ويوفقه ويقويه بجاه النبي الكريم. يا بشار زوق عاد، زوق واطلع اطلع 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 بريشك، فوت بريشك احسن لك، فوت بريشك، فوت روح روح عود بجهنم الحمراء تركب راسك ان شاء الله، انت وايران وروسيا وحزب الله. طلع طلعك ان شاء الله رصاص تبخش عيونك يا ابو رقبة طويلة. هي رقبتك للمشنقه طويلة، الله خلقها مشان تقعد فيها الحبلة بس، هي بدك تقعد الحبلة فيها باذن الله تعالى، باذن الله. يا طلع وفرقنا، روح روح، ما بنحبك، ما بنحبك منوب، عندنا مثل دوماني نحن. انت طالع يا بشار، طالع طالع طالع، طالعينك نحن، روح دور على غير بلد، يلا يا ندل والك.